انا وعشيري العفريت يلاه خرجنا من المدرسه، علاش كاعين استاذ غفلنا. غدا عندكم فرض. يا ربي شنو درنا في الدنيا باش يوقع لينا هاد الشيء؟ 24 ساعة ما تافياش باش نحافظوا، وخصنا شي حل. صيفطوا لهم شي certificat. وما عندناش ملي غندبروا عليها. اضربني ونضربك. غنمشي نحفظ هنايا. انت ما قدرتيش تواجهني بحال كتواجه الارقام. والله تا غنجيب 20 غنهندس ليها. واش انا كنحلم ولا كيفاش؟ غيكون با حبس عليه ال connexion. هذا ماشي خويا، واخا يكون باغي يخترق مثلث بيرمودا. عرفتيك ما جاي شي غزو فضائي وحنا ما في خبارناش. تعاوني. صح ملي طلبتي نعاونك راك ما تتراجعش. ودخل معايا، انت عزيز عليك المغامرات. حتى انا ال maths ما تيفهمنيش. تعامل. نقل لا. عامل. نقل لا. بغيتيش تعاوني؟ الاولى هاد المرة ملي تكون كتهضر مع صاحبتك في التليفون نخلي الباب ديال البيت محلول باش مي وبا يسمعوك شنو كتقول. الثانية مورا الماكلة نبدا نحك سناني بالشيتة ديال سنانك وهانية. الثالثة هادي ثابتة نخوي لك شامبوان في الصباط العبطة عندك تولي فالتة. الرابعة ناكي لك التليفون بدل لك اللغة الشنوية اللي تبقى طالعة. خمسة قشاتك كتخول لمي الفلوس من البسطة ملي كتكون ناعسة. السادسة نحرش عليك نمل نخبي تحت من الناموسية ديالك خبزة يابسة. السابعة نفضحك مع صحابك نقول لهم كيشري الحوايج قدام من سوق الأربعة. الثامنة سير شري القلية باش تفرج في الفيلم اللي غيوقع عليك. انت والله ما بنادم. وانا هو الفيل ديال الشطرنج خبي ولكن تنقرض. دابا علاش كتبقشش؟ غتعيط على صفيقة غيقاد لينا خطة باش نخونو الفرد من المدرسة. حاجز 2.5 متر وشخص ما فيش 70 كيلو. شنا هي القوة ديال الترامبولين البهلوانية؟ ديال التنقاز. ايوا غتضرب الوزن في الارتفاع باش تلقى F. وتسارع الجاذبية. تسارع شحال؟ 9.81 متر كل ثانية مربعة. ايوا حسب. الوزن 70 مضروبة في الارتفاع 2.5 مضروبة في تسارع الجاذبية 9.81 1713.75 نيوتن. صبرت صبرت صبرت. هيا كاينة شي حاجة مزيانة. الثمن 600 درهم. مشيت كريها. ها وانت؟ انا مخلص قهوة، سير حتى انت شري القلية باش نتفرجو كاملين. صفايقة اخطر عنصر في الكروة، شفار ولكن راه محتاجينو. ساكشوني العشيري. لا ما ديرهاش، حنا غادي نتقداو. تريح دخل بقوامة. تبعنا سطافيت. ايوا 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 ايوا. ناري ناري ناري. الصاك الصاك. انا متيب سيدي ربي متيب. لند لند. سنيقة سنيقة سنيقة. ايوا. حاجز 2.5 متر. باغي تنقص السور ديال المدرسة. باغي نخون الفرد ديال ال maths باش نجيب 20. تخدم معايا؟ هكاك نتوما بغيتوني نقادو شي خطة باش نخونو الفرد. مشينا ضربنا طليلة على المدرسة. كاين ال sécurité وكاين الكلب. كاميرا. شوف فين كاينة الكاميرا. صبر صبر. كاميرا كدور. كاين باب هنايا ديال الحديد. هي هذيك القاعة اللي ديما تيحط فيها الأستاذ الفرد. وحنايا منين غنقزو؟ من ورا ال terrain. من تماك. ال sécurité خاص الكلب ما ينبحش. غتحسب الكلب شحال ديال الوقت باش يوصل لعندنا وتحسب لينا الوقت ديال الكاميرا. رجعنا للدار باش يكمل البعلوك الخطة اللي كان بادي. أول حاجة نبداو بها السور. حاجز يبلغ طوله 2.5 متر، غادي نتنقزوه بالترامبولين. زيد. غتنقزو تخباو يبدا جاي عندكم الكلب. ناري، واش هي الكلب؟ تا هو دابا غيمشي بحالاتو. يسحبنا باغي ندخلو نقراو. مريقل ال sécurité متى ما جاب. والكاميرا؟ صبر بلاتي دابا. باب ديال الكود. كيفاش باب ديال الكود؟ باب كيتحل بكود. عندك الكود؟ ما عنديش، وانت؟ ما عنديش، وانت؟ ما عنديش. في بلاصة ريح تحفظ، باب كتضيع علينا في الوقت. هنا تهلا عايد. انا شد عليك القليه، غتقول شي حاجة جيب با نقول لي بغيتي تخول الفرد. ما هو التسارع الذي تمنحه الأرض للأجسام على السطح أو بالقرب منه؟ وتسارع الجاذبية. تسارع شحال؟ 9.81 متر كل ثانية مربعة. لدينا حاجز يبلغ طوله 2.5 متر، وشخص لا يتجاوز وزنه 70 كيلوغرام. ما هي قوة الترامبولين ليتمكن من القفز لتجاوز الحاجز؟ الجاذبية 9.81، 1713.75 نيوتن. 1713.75 نيوتن. شفتك فرحانة لما فهمت والو. غنجيب 20.